يقول شيخ الإسلام تيمية وغيره، يقول ينبغي أن يجعل دعاءه على 4 مراتب، على 4 مراتب. المرتبة الأولى أن يذكر العبد ضعفه، يقول يا ربي أنا العبد الضعيف المسكين الفقير بين يديك، يا ربي لك الحمد على نعمك، اللهم لك الحمد أنت اللي سلمت سمعي وبصري وقوتي فلك الحمد، يا ربي طالما عصيتك فسترتني فلك الحمد، يا ربي طالما أعطيتني وقصرت في شكرك ولم تمنعني فلك الحمد، يا ربي لك الحمد، يا ربي أعطيتني وهديتني، يا ربي لك الحمد. يحمد الله تعالى على نعمه ويذكر ضعفه ومسكنته، ثم يثني على ربه، وأنت الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يبدأ أولا بالثناء ثم يذكر ضعفه. المرتبة الأولى يثني على الله، المرتبة الثانية يذكر ضعفه، المرتبة الثالثة يذكر مسألته، اشف مريضي، اقضي ديني، ارزقني وظيفة، أعطني كذا. المرتبة الرابعة يختمها بالصلاة والسلام على نبينا صلى الله عليه وسلم. يقول شيخ الإسلام رحمه الله وهذه ذكرها الله في سورة الفاتحة: بسم الله الرحمن الرحيم ثناء، الحمد لله رب العالمين ثناء، الرحمن الرحيم ثناء، مالك يوم الدين ثناء. ثم جاء العبد يذكر ضعفه وحاجته ويذكر عبوديته، إياك نعبد وإياك نستعين. هذه المرتبة الثانية اللي هي أنا العبد الضعيف، أنا العبد اللي أستعينك. تأتي بعد ذلك المرتبة الثالثة اللي هي أعطني السؤال، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أما الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فهو عليه الصلاة والسلام يقول كل دعاء محجوب حتى تصلي على نبيك صلى الله عليه وسلم. لما ذكر الله قصة سليمان عليه السلام قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. لما أرسل إلى بلقيس، بعدين بلقيس أرسلت إليه هدايا ورد الهدايا، فقالت بلقيس أنا قادمة إليك، خلاص لا ترسل جيشا، أنا قادمة. فسليمان عليه السلام يريد يأتي بعرشها عنده. من يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين؟ قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. وفعلا جاء هذا الأخير، جاء بالعرش. يقول المفسرون لما تكلموا عن هذا من هو، قالوا هو رجل صالح من قوم سليمان، قام وصلى ودعا وبكى بين يدي الله فاستجاب الله دعاءه وجاء بالعرش. شوف الانكسار. النبي صلى الله عليه وسلم في معركة بدر رفع يديه: اللهم إن تهلك هذه العصابة لا تعبد في الأرض، اللهم نصرك الذي وعدتني. حتى كان يقع رداؤه من على كتفيه، حتى أبو بكر بجانب النبي صلى الله عليه وسلم بدأ يبكي ويرفع الرداء ويقول يكفيك بعض مناشدتك ربك، يعني يا رسول الله أنت تعبت خلاص، اللي دعوت به يكفي، إن شاء الله ربك بيستجيب، يكفيك بعض مناشدتك ربك يا رسول الله، ويرفع الرداء وهو يبكي. وهذا اللي فعله عيسى عليه السلام، قام وصلى وانكسر ثم دعا: اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.